كسكسو تونسي دقيقاتي. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ صحة لاباس؟ اليوم البنات غنقدم لكم كسكسو تونسي. يا سلام البنات، خليكم معايا. هنا البنات درت اللحم والحمص والبصله وشوية ديال المطيشه ديال القرعه. هذا البنات هروس ديال تونس. هما كيعوضوا الفلفله، كيكرموها، ينشفوها في الشمس، خليوها تكرم، ومن بعد يطحنوها، كتولي بحال هكا بالعجينه. كيجمعوها بالزيت كتولي بحال هكا بالعجينه، كيما العجينة بحال هكا. كندير البنات هادشي ديالي كامل يتقلى مع الزيت، الحمص، هذاك الهروس كما قلت لكم قبل، المطيشه ديال القرعه، حنا نعدي ديال القرعه، خليهم يتقلاو مزيان. هنا البنات كنزيد النعناع شيح، يعني نعناع كارم. انا كنكرم النعناع، كنستعمل نعناع كارم حقاش البنات داك الفريسكو في ساعة كيخسر ليا في الثلاجه، ما كنستافدش منه، كنكرمو، كنديرو في قرعه بحال هكا، كنحتفظ بيه ونخليه وقت ما بغيت نستعمل، نخرج شوية نستعمل، كنطيب بيه اتاي، نديرو في الماكلة، في كلشي. انا طبعت شوية على توانسة البنات، كتعجبني ماكلتهم، زوينة à part، مختلفة على ديالنا شوية في الاقامة وفي البنه. داكشي علاش هنا دقيقاتي كما كتشوفوا داكشي درت شوية ديال الزيت بطبيعة الحال. ندوزو هنا الكسكسو. هنا كسكسو عندي معول، هما توانسة كيعولوا كسكسو، كيصيفطوا ليا معول بحال هكا، كيصوبوه يقادوه المكاية تبارك الله ما شاء الله، كيديروا فيه ورقة سيدنا موسى وكرنفل باش البنات ما يدوتش، ما يجيش هذيك الدودة ديالو ولا ديك السوسه، ما عرفت شنو كيقولوا ليها. كما كتشوفوا البنات كرنفل وورقة ديال سيدنا موسى، هذا كيجيني بحال هكا، كنديرو في هذوك الطاسات بحال هكا، كنبقى مرة مرة ناخذ منه. كما تشوفوا البنات انا هيا مرقت، هنا مرقت القامة ديالي، القامة ديالي مرقت داك اللحم والبصل وداكشي ديالي، درت ليهم المرقه. المرقه بطبيعة الحال البنات الماء سخون، ملي يكون داكشي كيف يتقلى عندك وكلشي ديريه الماء سخون باش ما يبردش لك. هنا درت التابل ديال تونس، الإقامة ديال توانسة. هما كيديروا البنات ماكلة حمرا بزاف، كيديروا الماكلة كيديروا فيها المطيشة بزاف. هنا التحميرة، أنا ما كنستعملش بزاف ديال الإقامة البنات، كنستعمل الملح هذاك التابل ديالهم والتحميرة فقط لا غير. هنا البنات كندير الكسكسو ديالي، كنزيدو ندير ليه شوية ديال الماء والكسكسو بيديا بشوية بشوية. هاد الكسكسو المعول البنات كيبغي شوية ديال الماء لحقاش كيكون ناشف بزاف، كيكونوا منشفينو في الشمس، كيبغي شوية ديال الماء. واخا هما كيحليوه شوية ناشف، ما كيفزقوش بالماء بزاف. انا شحال من نوع ديال الكسكسو كليت عندهم كيحليوه شوية ناشف، كما كنقولوا حنا كيبغيو الحبة على حبه، ماشي كيفنا حنايا. كما كتشوفوا البنات القرنفل، انا القرنفل كنديرو في كسكسو البنات، كيطيب في الكسكسو هو ورقة سيدنا موسى بحال هكا البنات كما كتشوفوا. هنايا درت شوية ديال الماء شوية ديال الزيت، انا كنكسكس فيه باش نحطو في كسكاسه البنات. ابقاي بقاتي ما تزابيوش، خليكم معايا. هنا كنكسكسو بحال هكا بيديا مزيان، ما كايناش فينا اللي ما كتعرفش تكسكس. الكسكسو ديالنا غني عن التعريف، غير انا البنات كنبغيه بحال هكا تونسي لحقاش كيجيني ساهل، ما فيهش بزاف ديال القامة، ما فيهش بزاف ديال الخضرة، ما فيهش بزاف ديالنا حنا. الا بغيتي ديريه خاصك معاه هي وما لونوها، خاصك 7 خضار وخاصك هادي وخاصك هادي. انا ما نكذبش عليكم، مع دقيقاتي بعض المرات ما كيكون عندي حتى حاجة في الدار، كيكون عندي الحمص، البطاطا، الفلفله، كنوض ندير كسكسو. كسكسو عندي ديال خفل زربان، ما كاينش فيه بزاف ديال التعقيدات. هنا البنات راه كنت تشوفوا العشية، هنا تعشينا بيه في العشية، تعشينا بيه البنات. ساهل داكشي، عندي كلشي خفيف ظريف. القاعدة ديال حياتي خفل زربان، ما نعقبش عليا الامور، نحاول ما نوقفش بزاف في الكوزينة، واخا هادي من سابع المستحيلات، لحقاش لما خرجتش لك حاجة كتخرج لك حاجة اخرى. هنا البنات درت الكسكسو ديالي في الكسكاس، هو خليته يفور. حيدت التفويره الاولى هي هادي، نسقيها بشوية ديال الماء شوية ديال الزيت. نحل مزيان داك الكسكسو ديالي بيديا، نحلو مزيان باش ما يعصدش ليا منين نبغي نرجعو مازال التفويره الثانيه. انا بغيت كسكسو ديال تونس كندير فيه ثلاثة ديال التفويرات، ثلاثة البنات، والرابعة لحقاش كنسقيه بهاديك la sauce ديالهم، كنخليه يرتاح واحد شوية عاد باش ملي كنبغي نحط نديرو فوق الخضرة juste باش ياخد ديك البنه ديال الخضر. انا درت الزيت، شوية ديال الماء، صافي نبقى نحل فيه بيدي البنات. هنا درت الليغات، جاني سخون، جاني سخون بزاف، ما قدرتش نخلي بيدي هكاك. هنا زدت ورقة ديال سيدنا موسى وغنزيد القرنفل. انا البنات كيعجبني فيه المذاق ديال القرنفل وورقة سيدنا موسى، وكاين اللي كيزيد فيه حتى الزعتر، توانسة كاين اللي كيزيد فيه حتى الزعتر. انا لحقاش دايرة ورقة سيدنا موسى، دايرة القرنفل، ما بغيتش نزيد الزعتر. كندير الزعتر ولكن كنبغيش نحط القرنفل، داكشي علاش نزيد شوية ديال الزعتر، mais الزعتر كنزيدو في الاخر شوية تيقرب يسالي ليا، علاش كنزيد شوية الزعتر باش تبقى ديك النكهة ديال الزعتر في الكسكسو البنات. هذا كنحل كما كتشوفوا، كما عارفين حنا كاملين، المغاربة وتوانسه والجزائريه كلهم كيعرفوا في الكسكسو بحال هكا بالماء وبالزيت وبشويه ديال الملحة. طولت عليكم شوية البنات، ولكن ماشي مشكل، نبقاو نتحدثوا مع بعضياتنا، ما كاين حتى مشكل. هنا البنات كما كتشوفوا كنحل، كتشوفوا ورقة ديال سيدنا موسى. هنا غنزيد حبيبات ديال القرنفل، ماشي بزاف، يعني واحد على حساب ال goût ديالو كيفاش. ورقة ديال سيدنا موسى كما déjà قلت لكم. هنا بزاف كيبان لكم الفيديو طويل شويه، ما هو داكشي خفان زربان، ما كاينش فيه بزاف ديال الخدمه، ما فيهش بزاف ديال التماره، ما فيهش. انتي جالسة كتجفي ولا كتديري شي حاجة اخرى وكسكسو كيطيب. بغيتي تنشري حوايجك، دير التفويره الثانية وماشي هاكا البنات. صافي البنات، هنا خرج ليا، حيدتو من التفويره الثانيه. هنا خديت la sauce اللي طايبه فيها المرقه ديالي، خديت شوية وكنسقي بها الكسكسو. هادي بلا التفويره الثانيه، التفويره الثانية شدو معايا الحساب. صافي البنات، كنخلطو مزيان بهاد la sauce ديالو باش كيتشرب ليا la sauce ديالو، كسكسو مزيان يشرب ليا la sauce. هما كيحلو بحال هكا البنات كيديروا في العراس، ما نقولش لكم ما تشبعوش منه، عندهم ماكله زوينه، ماكلتهم زوينة لحقاش مختلفة شوية على ديالنا. انا بنات كنحط لكم داكشي ديال توانسة لحقاش ما نكذبش عليكم، الطياب المغربي ما كنعرفش نديرو بزاف، كندير شي حاجات mais ماشي pratique فيه بزاف. ديال تونس بالعكس درت عليه بزاف، شديت فيه يدي بزاف. بحالكم كنطيبو غير هو، ما يعني ما كنطيبش ماكله مغربية بزاف. وهما يا البنات très partie توانسة مدايرين بزاف على الطاليان ولا les pâtes، كسكسو، بحال داكشي اللي كيتكال بالعاشق بال fourchette. عندهم بزاف هاد الماكله، قليل فين كيديروا المرقه ولا يديروا شي حاجة تكال بالخبز ولا، قليل ماشي بزاف. صافي البنات، نخليه بحال هكا يتشرب مزيان ديك la sauce ديالو اللي سقيتو بيها، نخليه كيتشرب، نغطي عليه ونخليه. كما كتشوفوا البنات، هنا كاين داك البخار ديال الكسكسو. شفتوا البنات، في le même temps كان دقت، شفتوا واش مالح واش ما مالحش، واش ما خاصها شي حاجة واش. وكل واحد البنات كما قلت قبل، كل واحد المذاق ديالو، كل واحد ال goût ديالو، كل واحد داكشي اللي كيعجبو. انا ما كنبغيش مالح بزاف، mais الحرورية كنبغي الحروريه، كنديرو حار البنات مزيان. هنا البنات غندوز البرمة ديالي، شوفوا الخضرة ديالي شنو فيها البنات: بطاطا، فلفل، قرع، فقط لا غير، فقط لا غير. ما كاينش بزاف ديال الخضره، ما يعني ما كنقولش لا غندير خيزو، لا خاصني اللفت، لا خاصني الفول، لا خاصني، لا. انا l'essentiel عندي في الكسكسو، ما نكذبش عليكم، الحاجة اللي مهمة عندي في الكسكسو شنو هي؟ الحمص، البطاطا، الفلفله، هادو هما اهم حاجة عندي في الكسكسو. عندي هادو ندير كسكسو، ما عنديش هادو ما نديرش كسكسو. ايوا هنا البنات، ها هو البنات الكسكسو ديالي توجد، ها هو سقيتو كما كتشوفوا. ديك البلاصة كنخليها بيضة شويه، راجلي ما كيبغيش مسقي بزاف. كما كتشوفوا هو البنات مسقي، الخضرة من الفوق، البريعه، بطيطه، حميمص، فلفله. وكسكسو ديالنا واجد وبالصحة وبالراحة، ونتمنى يعجبكم ونجربوه وتقولوا لي آرائكم في التعاليق البنات، ما تنساوش. ونتمنى تتبعوا القناة ديالي ويعجبكم هادشي، وشكرا لكم البنات بزاف على المتابعة ديالكم.